السلام عليكم العائله، صباح الخير، صباح النور. نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وكامل الصحة والسلامة ان شاء الله. اليوم غادي نوجد واحد كسكسو، بما انني في البادية غنوجد واحد الكسكسو ان شاء الله بواحد الطريقة بسيطه، واحد الكسكسو بدوي وغنشاركو معكم. خليكم معايا. يلا هنايا بحال اللي كتشوفوا، ما بديتش معكم الفيديو من الاول باش بديت، ولكن بحال اللي كتشوفوا هنايا درت الدجاج ديالي، العطريه، سكينجبير، الخرقوم، الملحه، الابزار، واحد الربيطه ديال القزبر معدنوس راهي مربطه، واحد مطيشه وجوج بصلات والزيت بطبيعة الحال. هنايا عندي خيزو، القرعه، الكرومب واللفت. القرعة الحمراء ما عنديش، ما عنديرهاش، ما كنتش عواله ندير كسكسو الصراحه. وهنايا عندي الفول غنطيبو بوحدو باش ما يطلقليش الكحوله في المرقه ديال الكسكسو، غنطيبو بوحدو في واحد البوميله. يلا غادي نقلي الدجاج ونرجع معاكم. صافي، من بعد ما تقلى ديك الدجاج غادي نزيد عليه الحمص والخضره اللي عندي هنايا. غنزيد الكرومب، ها هو خيزو واللفت. القرعة خضراء مع عندي فتية غنخليها حتى تنعاود التفويره الثانيه. غادي نمرق هنايا، نمرق الكوكوط ديالي هنايا، نزيد خيزو واللفت اللي باقي، غنمرق هنايا وغنرجع غنسد عليها ونرجع معاكم. داك الفول اللي عندي بحال اللي كتشوفوا درت له شوية د الملحة والخرقوم والابزار، شوية د الزيت، وغنمرق عليه هنايا غير باش ما يجينيش باسل. غنمرق عليه هنايا وغنشعل عليه البوطه حتى يطيب وتغلي لي ديك المرقه ديال الخضرة ديال الكسكسو، وغنزيد عليه شوية د المرقه ديال الخضرة ديال الكسكسو باش ما كيجيش باسل حتى كيقرب يطيب. هنايا خدينا كسكسو ديالنا بحال اللي كتشوفوا، كسكسو ديال الزرع ديال اليد، دهناه بشوية الزيت وغنرشوه بشوية د الماء وغنردوه يتفور. كندهنوه بالزيت هو الاولاني، كلشي كيعرف الطريقة ديال الكسكسو. كندهنوه بالزيت هو الاولاني باش ما كيتعجنش، كنرشوه بشوية د الماء، نديروه يتفور ونرجعو. صافي، دابا من بعد ما درتو فار، طلعت الفوره ديالو، غادي نحيدو وغنسقيه وغنخليه حتى يشرب وغنعاود له الفوره الثانية. صافي، دابا غادي نسقيوه بالماء هاد المرة الاولانية، وندهنوه بشوية الزيت، نخليوه يشرب ونرجعو. دابا من بعد ما وجد كسكسو غنسقيوه ان شاء الله في الكسريه بحال اللي كتشوفوا هنا. راني بديت تبارك الله سخون، غنوري لكم الطريقة ديالنا باش كنسقيوه كسكسو ديال البادية ديالنا، شاركناه معكم بابسط الطرق. وجد كسكسو ديالنا قدمناه بهذه الطريقة هذه، كسكسو بالفول ديال البلاد والقرعه، كيجي لذيذ ما شهيتكم. غناكلوه ان شاء الله مع الحباب والصحاب. خليتكم على خير حتى الفيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوناش بالدعم ديالكم، الاشتراك ديالكم في القناة. شكرا لكم بزاف.